راديو مساكن، ومعاكم يحيى الكلام. مبروك مبروك يا حياة قلبي، مبروك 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 يا حياة قلبي مبروك. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، وشو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك. يا سلام يا سلام، شو منتمنى بحياتك تتهنى. يا سلام شو منتمنى بحياتك تتهنى. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، وشو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك. يا سلام يا سلام على سهرتنا، شو حلوة ليلتنا. يا سلام على سهرتنا، شو حلوة ليلتنا. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، وشو حلوة ليلتنا. مبروك مبروك هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك. كيفاش جاتكم الفكرة دي؟ شوفوا من قبل خممنا باش نخطبوا البنية. انت خويا؟ كنا موافقين، كنا نعملوا فكرة معناها نتاع صغار، حتى معناها ايام عاش نستناوهم 20 عام وقدام ان شاء الله. معناها تسمى ذي حفل، معناها خطوبه صغيرة. اي. وشنو تتمنى لهم؟ نتمنى لهم ان شاء الله يتفاهموا، ان شاء الله الوقت يكونوا معاه. انت معناها ترى اللي صار يصير الانسجام ونوصلوا نصوروهم هما عرس. ان شاء الله. شبيه اذا كان وصلوا لبعضهم معناها ما يسالش، فهمتي؟ واذا كان ما كتبوش لبعضهم يكونوا اخوات وكاو. معنا ام العروسة، ام العروسة معناها تتعب وتربي وتوصل معناها في عمر معين. انت ذولي بنتك ما شقيتش عليها برشا. ما شقيتش، شقيت عليها برشا، ما بها بنتي. وانت تتمنى لها معناها حياة باهيه وان شاء الله ان شاء الله يوصلوا بعضهم وربي يعطيهم بأحسن الوقت. شكون موافق اكثر، انت ولا ابوها؟ نعم. شكون موافق اكثر، انت ولا ابوها؟ اني اكثر، خاطر ولد خويا. هاي اني موافقة اكثر على خاطر ولد خويا، ما نحبش نعطيها لحد براي، نحب في العيلة. كيف كيف؟ باب كانوا كانوا. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، وشو حلوة دنيتنا. مبروك. راديو مساكن، ومعاكم يحيى الكلام.